هلو هلو هو ايه اللي قاله؟ تامر حبيب داخل عليك يا بنت. وانا منوره. هاو ار يو؟ هاو ار يو؟ نايس. كوز اوف كورونا اند يو نو. اه كورونا وانا متجوزه وفي مشاكل مش عايزه اتطلع. ماي نيم از Jean-Claude Van Damme. I know. اللي بيعرفك يجيلك. Je sais très bien. Et d'ailleurs, vous parlez français. Vous êtes belge. Je parle français. La français, on parle pas. Mais je n'ai pas vu برنامج. Et je suis très heureux de travailler avec vous. لا بيتفع عليها دلوقتي بيقولها بقول لك الناس اللي عاملين فيك مقلب وانا واخد فلوس حلوه في البرنامج ده عشان اخدعك. I never ever ever imagine you can have such a beautiful actress. امال لو شفت بدريه طلبه هتعمل ايه؟ يا بنت سو بيوتيفول. سي تري جنتي. ايه تري جنتي دي؟ انا اعرف كريم شنتي لكن ما اعرفش تري جنتي. ميرسي بوكو. ميرسي بوكو. تربت تاتو. اتس نوت ايزي ذيس سين. مشهد هيكون مشهد صعب يعني قصدي. مشهد مش سهل. مشهد مش سهل وانت هتلحقي تقولي حاجه يا ماما. انت هتتخطفي على طول. I hope you like the flowers. I like them very much. اه دقتهم وعجبوني الحقيقه. انا لو لبست الويك دي عارفه؟ هيطلعنا من مش هنصدق مش هيبقى فيه مصداقيه. يا ستي مصداقيه ايه؟ احنا كدابين يا ستي. انت مالك يعني بوهيميان؟ مش ده مش لازم يبقى كده يعني. ممكن في افكار كتير للوك بوهيميان يعني. بصوا يا جماعه بعد ما حطت الباروكه هو مين قال ان 2060 هيبقى شعرهم كده؟ انا اللي قلت يا بنت. هيطلع مش مقتنعه ليلى. ما هي ليلى مش هتبقى كده. انت تعرفي ليلى منين عشان تبقى كده ولا مش كده؟ انكش شعري انا. اوكي اوكي ماشي. ورينا بقى تسريحه المجنونه. اي حاجه ممكن انكش لكم شعري عادي اهو. ده كده اعلان لاكتويل مش فيلم. هلا اتس سيف دونت وري يعني ما حدا حي. خلاص خلاص سيف سيف اهو. يعني اتس فور يو. هيدا المكان عرفتي؟ ايه قفليه؟ اوكي دي بتقفل بالمفتاح وهتحط المفتاح في جيبها. قفلت الباب على المصورين. قفلت الباب على المصورين. العيال هتتخنق جوه.